يا من أعطيت أشرف عطية، يا من بعث لك يا مريم روح هدية، به فرحنا به نجحنا به صلحنا يا مريم وكسبنا العطية. ثمرت حشاكي بالنعمة ملاكي، هو قد أنشاك يا مريم تراوي نقية. خارت قوانا وظلم ماضينا، لولا إن أتانا يا مريم ابنك المسيح. رب البرايا معطي العطايا، ماحي الخطايا يا مريم فادي البشرية. سليمة عطاك من الهلاك، ربنا خلاك يا مريم سماك ازدانية. شوريا وتابوت مسكن للاهوت، طبعنا مثبوت يا مريم متحدا باللاهوتية. صمت الجميع إذا لا شفيع، فأتى السميع منك يا مريم يا نافية. عاد لنا الأمان وصرنا في اطمئنان، لما جد ديان يا مريم بالبشرى الإلهية. فخت الخليقة أظهرت الحقيقة، ومن كل ضيق يا مريم أنقذت البشرية. يا أمي عفيفة يا بكرة لطيفة، يا ملك منيع يا مريم حتى عليا. يا من أعطيت أشرف عطية، يا من بعت لك يا مريم روح هدية، به فرحنا به نجحنا به صلحنا يا مريم وكسبنا العطية. أبدي باسم القدوس الرب المتعالي سيدنا بكريستوس العالم بحوالي، وامدحت برسينوس ذات الاسم العالي، وهي تدعى مريم أم الله المتعالي. الباب بوجود مريم صار العالم فرحا بالابن المتجسد، منها عقب الأزمان بانت منك رحمة يا أم الله الديان. بحلول في أحشاك أصلح كل الأحوال،
تهت كلنا فهم لما رأوا في حجرك 9 أشهر بتمام قد شلتي في بطنك لاهوت يشعل بالنور واحد من جوهر عال اتأتمت الأقوى الغبرية الحجاك تكلم معك وقال يا مريم طوباك واحد من جوهر علي يسكن في أحشاك تمت عنك أقوال الحكماء والعقال الجمجيري عبدك يا مريم أم يسوع جيتك طالب مدحك يا من اسمك مرفوع جيرين الأجل ابنك الخلاص من بعد وقوع جرحم لي فوق رأسي أعلى من كل جبال الحق حل في أحشاك الكلمة الأزلي حملتي بنياديك طاهر بالكلية حر عقلي في معناك يا بكرى ونقية حلو هو اسمك يا مريم في الأفواه الخطخات ومسكين وانا فعلي مزموم خايف حيرا وحزين مرعوب من ذات اليوم خلاصي بالتمكين بك يا مريم معلوم خبيني في كنفك وسترك ذاك العال ادل داوي جرحي يا أم المتعال ده ذنبي طول شرحه محتار في كل أحوال ده مين في الناس مثلي عملوا شبه أعمالي ده أنا زايد في الإثم على كل الأحوال ادل ده من قصدك ورجع خايف في الحين ده أنا غاوي مدحك يا فرحة كل حزين ده أنا قاصد نحوك عشما فيك بيقين لأني خاطئ ومسكين وغارق في بحر أهوال ارق ربي رحما ويقابل من اتى راجي منه الغفران يسامح كل خطاه رازق خالق ديان يرحم تكوين يدا رؤوف ومتحنن ولا يؤاخذ بفعال إذن زادك تعظيم على كل الطغمات زدتي عشر وبم والأربعة حيوانات زادك من له التعظيم من فم المخلوقات زادك شرف الخالق واسمه في الناس متعال السين سائل جملة يا مريم كل صباح سألتك بالنعمة والطوبى والأفراح اسألي رب الرحمة أن يشملنا بسماع وسائر شعب البيعة أعطيهم كل كمال الشين شافك موسى يا مريم بنوارك
شباك بالعوسد والنار في أغصانك، شلتي رب القدرة وشفتي بإيمانك، شهدوا عنك جملة بنبوة ما أمسان. إصد صرنا فرحين بالمولود من أحشاك، سرتي كرسي بيقين حملتي بنيادك، صار طفلا مثل جنيني أرضع من لبن ثدييك، صرنا نرجوك دايما عند الله المتعالي. اضطدوا اقض لحيا مريم في الأكوان، ضيائك شبه الصباح شارق للناس أعيان، ضيائك محيي الأرواح القدوس الديان، ضمنت لنا الفردوس الموضع ذاك العال. اضطأتوا باكي تباكي يا مملوء نعمة، تباكي مع ابنك معدا كنز الرحمة، تباكي يا مريم يا والدة الكلمة، ثئوس يدعى ابنك يا أم الله المتعال. إذ ظهر منك نور عم الأكوان، ظهر المولود ابنك يسوع ابن الديان، ضفيك الله بارك المالك كل مكان، ظفر من مدح فيك وينزم فيك أقوال. العين عيني عبدك يا ستي يا عذراء، عينيني لو في بوعدك اليوم في ذلك الحضرة، عينيني لأجل ابنك يا يسوع رب القدرة، على ماء الراحة وسط الفردوس العال. الغن غيثي شعبك أولاد المعمودية، غيثيهم من فضلك يا بكرى ونقية، غبرية الحنجك بشرك بهدية، غلام سوف تلده يدعى عمانوئيل. الفأ في أحشك حل رب الصباؤوت، الفخور يدعوك الكبة والتابوت، فقتي كل الطغمات وعليتي في الملكوت، فزنا بك يا مريم من كل شرور وهوال. القف قالوا عنك الحكماء والألباب قولا واثق لأجل ابنك يسوع رب الأرباب، قالوا يولد من بطنك ولا ينفك الباب، ولا الختم تغير وهو مختم بأخفال. الكف كم لك أعجب، كم لك آيات عظام، كم حيرت الألباب، كم عجز فيك نظام، وكم وضعوا كتب كلام موضوع بتمام، وكم لك أنوار تشرق كشمس وقمر وهلال. إن لم لولك في الحين والمولود فادانا، لكنا مأسورين بقيود مع أعدانا،
لما جانا بيقين وبفضله أحيانا. لولا أنت يا مريم لمن صلحت الأحوال. إلمي ما لي غيرك يا ابنتي وأخيم، من في النساء مثلك أعطى هذا التعظيم. مرفوعة ما طارك فوقتي على كروبيم، من يقدر يوصل لك أو يبلغ فيك أمان. إن نرجو رحمة منك يا أم الديان، نرجو العفو من ابنك ليعطينا الغفران، ونسأله من قبلك ارحم شعبه لزمان وجميع من تعمد باسم الثالوث العال. إلهأ هيكل طاهر ومذبح للثالوث، هبة اسمك فاخر وحينا من بعد الموت. هدي نصيب الماكر من قائل جبنيوت. هيئي لي يا مريم مسكن في الفردوس العال، وأنا خاطئ ومسكين والدهر تعبني، ورب المخلوقين في انجيله يوعدني. تعالوا يا متعبين واقتربوا مني، وانا اخفف عنكم سائر ثقل الاحمال. لا تنسي بطركنا يا مريم في كل حين، اللي ساهر عنا ام بشنودا بيقين، وشريكوا في الخدمة ام برفائل بالتمكين، وسائر شعب البيعة أعطيهم كل كمال. يا رب ثبتهم على الإيمان باسمك، وارعاهم واحفظهم واصنهم من فضلك بشفاعة العذراء القديسة أمك، وجميع من كان يشفع قدامك يا متعال. والسلام لك من فمي أنا الخاطي المسكين، الحاقر باسمي نشئ هذه الأوزان. السلام لك يا أمي مدام طول الأزمان، السلام لك يا مريم اسمى من إيمانوئيل.